السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم. النهاردة إن شاء الله عايز أتكلم عن الكحة أو الكف، ودي حاجة شائعة جدا. ومن أكتر الناس اللي بتتعامل مع موضوع الكحة هو الصيدلي. عادة الناس لما بيجي لها كحة بتروح أول حاجة للصيدلية، مش بتروح للطبيب أو المستشفى، عشان دي من ضمن الحاجات اللي تعتبر OTC، أو الحاجات اللي هي بتكون سهلة جدا إن الصيدلي يتدخل فيها ويحلها بدون طبيب. طيب احنا عندنا دلوقتي في الكحة نوعين اتنين. عندنا الكحة اللي هي بيكون فيها بلغم او البرودكتيف كف، يعني الانسان عنده بلغم في زوره موجود. ودي عادة بتكون بسبب مثلا انفلاميشن او انفكشن، او حد كرونيك مثلا مدخن، او حد عنده كوبت او غيره، فدي بتكون فيها بلغم. تمام. وفي كحة تانية بتكون دراي كف، او اسمها نون برودكتيف كف، يعني كحة بدون بلغم. ففي النوع الاول بتاع البرودكتيف اللي بيطلع بلغم بنديله حاجه اسمها اكسبكتورنت او ميوكوليتيك. اكسبكتورنت يعني ان انا بحاول احفز الجسم ان هو يطلع بلغم اكتر، ويطلع بلغم في هيئه تكون ووتري شويه او اقل لزوجه، less viscous، بحيث ان هو يعرف يتخلص من كل البلغم اللي عنده. او ميوكوليتيك ان انا ادي حاجه ممكن تدوب البلغم ده، برضو بنفس الفكره ان انا اساعدك انك تتخلص منه. في حالة النون برودكتيف أنا بدي كف سبريسنت، يعني بدي حاجة عادة بتشتغل على الجهاز العصبي أو بتشتغل على ريسبتورز عشان تمنع الجسم إن هو يكح، عشان في الحالة دي أنا أصلا ما عنديش بلغم. طيب في حالة البرودكتيف كف، أول حاجة زي ما قلت بدي حاجة اسمها اكسبكتورنت. يعني إيه اكسبكتورنت؟ ميكس فالجم اللي هو يعني البلغم more loose and productive making it easier to spit. يعني أنا بخلي البلغم يطلع بشكل أكتر بكتير، ويطلع في هيئة لوس أكتر أو هيئة ووتري أكتر، عشان أساعد العيان إن هو يعرف يتخلص منه من جسمه. وأشهر مادة والمادة الموجودة تقريبا بالتقريب في كل الأدوية فعلا هو جوافينيسن. خلاص، دي بتكون من حوالي من 100 ل 200 مللي جرام، هو ده الثيرابيوتيك دوز. والدوز هنا يعني مهم جدا ان انا اكون عارفها، ان الجوافينيسن الدوز بتاعته 100 ل 200. وفي اخر الفيديو هنعرف ليه الدوز دي مهمة جدا. على سبيل المثال هنخش اي صيدليه هنلاقي ادويه كتيره جدا فيها الماده دي، وادويه السيرب كتير جدا منها كحه، وكتير جدا منها فيها الماده دي. طيب الحاجه التانيه حاجه اسمها ميوكوليتيك. ميوكوليتيك يعني حاجه بديها بتكسر الميوكس او بتدوب الميوكس، يعني dissolves chemical bonds within secretions making phlegm less viscous and watery like. بتخلي البلغم يعني ما يبقاش viscous، ما يبقاش لزج، ويكون watery اكتر، وتدوبه بحيث ان العيان يعرف يتخلص منه بشكل اسهل. طيب اشهر حاجه عندنا الاسيتايل سيستاين، اللي هي موجوده في الصيدليات بشكل متوفر جدا. اسيتايل سيستاين في هيئه فوار، وبرده الكاربو سيستاين. خلاص، الحاجات دي بتكسر البونز اللي موجوده اصلا في الميوكس، فبتخليه يعني يدوب بشكل اسهل بكتير. اما في الحاله الثانيه، في حاله النون برودكتيف كف، يعني انسان عنده كحه، عنده نوبه كحه عاليه جدا، ولكن نون برودكتيف يعني ما فيش بلغم بيطلع. ساعتها بديه كف سبريسنت، ودي ماده بتشتغل على الجهاز العصبي او بتشتغل على ريسبتورز، بحيث انها تمنع الانسان ان هو يكح، عشان في الحاله دي انا اصلا ما عنديش بلغم. Drugs that decrease the cough intensity and frequency usually by acting on the central nervous system. أنا بشتغل على الجهاز العصبي مباشرة عشان أمنع الجسم إن هو يكح. الحالة دي زي ما قلت ما عنديش بلغم، يعني ما فيش أي داعي إن أنا أستخدم حاجة بتدوب البلغم أو حاجة بتساعد إن هو يطلع. يعني ما فيش داعي أستخدم ولا ميوكوليتيك ولا إكسبكتورنت. خلاص. أشهر حاجات عندنا الدكسترو ميثورفان والكلوبيرساتين. تمام. وبرضو الحاجات اللي فيها كودين وبولكودين، ولكن دي مش موجودة بوفرة في الصيدليات، عشان مؤخرا المواد دي نزلت كجدول. لأن الكودين من نفس عيلة المورفين، من نفس عيلة الأوبيويدز أنالجيسكس. فهو أيوة ليه دور في الكحة، ليه دور إن هو بيقلل الكحة، ولكن في نفس الوقت قد في حد ممكن يستخدمه بشكل غير لائق. في ممكن حد يحصل له أبيوز، ممكن حد مثلا عايز يشرب مخدرات، فبدل ما يروح يشتري مخدرات بفلوس كتير، يشتري مثلا كذا علبة من علب الكحة، ويشرب الإزازة كلها على بق واحد، ويبتدي يجيله السايد افكتس بتاعة اليوفوريا والسيديشن، اللي هي من نفس عيلة المورفين. يعني مخدرات الأوبيويدز أو عيلة المورفين هي من ضمنها الكودين. يعني الكودين فرد
في عيله الاوبيويد انالجيسكس زيه زي المورفين وهكذا. فالادويه دي عاده مش متوفره كتير في الصيدليات مؤخرا، يعني عشان هي تعتبر كجدول، تعتبر انها ممكن يعني غلط قانونا انها تتباع. فزمان كانت موجوده، دلوقتي ما بقتش موجوده زي زمان. فدلوقتي بقى في مواد تانية زي الكلوبيرساتين والدextro ميثورفان، عشان دول مش جدول ولا حاجه. طيب it's illogical to combine both an expectorant and the cough sedative. طيب انا دلوقتي زي ما قلت انا عندي اللي بيكح ده نوعين، يا اما عنده كحه ببلغم فهديله expectorant وميوكوليتيك، او ما عندوش بلغم فهديله cough sedative وخلاص. طيب فلنفترض ان الانسان عنده كحه شديده جدا وعنده بلغم شديد، هل يعقل ان انا اديله ماده بتطلع البلغم اللي هو الاكسبكتورنت، اديله ماده بتحفز البلغم ان هو يطلع اللي هو الاكسبكتورنت، وكمان اديله كاف سيداتيف؟ يعني انا هخليه يطلع بلغم كتير جدا واديله دواء اخر كاف سيداتيف يخليه مش عارف يكح، يخليه مش عارف يطلع؟ ما ينفعش. طالما اديتك اكسبكتورنت يبقى انا اصلا عايزك تكح عشان تطلع البلغم. اوكي، فاتس اللوجيكال تماما ان انا ادي اكسبكتورنت ماده بتطلع البلغم، وفي نفس الوقت مديك كاف سيداتيف مخليك مش عارف تكح ومش عارف تطلع البلغم، ان انت اصلا ايه عمال تحفزه انه يطلع. اوكي، على الرغم من ذلك لو دخلت اي صيدليه هلاقي كميه ادويه كتيره جدا مكتوب عليها كاف سبريسنت اند اكسبكتورنت، وبالفعل في ماده جواه كاف سبريسنت زي مثلا الكودين او غيره، وايضا هلاقي ماده كمان اكسبكتورنت. طب ما انا لسه قايل ان هو ما ينفعش، لسه قايل اتس illogical. هنا بقى هنرجع للسلايد الاولانيه خالص اللي انا قلت فيها لازم ناخد بالنا من الدوز اللي هي من 100 ل 200. اوكي، عشان في الحاله دي انا مش ببقى حاطط كف سبريسنت كامل واكسبكتورنت كامل، ببقى حاطط واحد بجرعه كافيه بجرعه كامله، وببقى حاطط التاني في سب ثيرابيوتيك دوز. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مثلا الدواء ده في المقام الاول فور اكزامبل مثلا هو اكسبكتورنت، خلاص، فببقى حاطط الاكسبكتورنت في الدوز الكامله. زي ما قلت مثلا الجوانسيفين مثلا من 100 ل 200 مللي جرام، دي الجزء الكامله مثلا الاكسبكتورنت ده كده خلاص ثيرابيوتيك دوز. وابقى حاطط معاه كاف سبريسنت ولكن في سب ثيرابيوتيك دوز، يعني دوز قليله جدا ملهاش مفعول قوي، ولكن هو في الاساس يا اما اكسبكتورنت يا اما كاف سبريسنت. لكن لا يعقل تحت اي حال من الاحوال ان انا الاقي دواء الاثنين مع بعض والدوزز عاليه. مش معقول هدي عيان اكسبكتورنت بدوز عاليه وهديه كاف سبريسنت بدوز عاليه، مستحيل. فدايما الادويه دي بيكون فيها حد فيهم ثيرابيوتيك والتاني سب ثيرابيوتيك، ولكن انا حاطط الاثنين كده مجرد ايه احتياطي بس مش اكتر. اوكي، فدي كده كانت الكحه. اظن ان الكحه سهله جدا وبسيطه جدا. ادويه الكحه واخده حيز كبير جدا في ادويه الشرب او ادويه السيربس، وهي الفكر كلها بتحوم حول هل الانسان اللي بيكح ده عنده كحه ببلغم برودكتيف، مثلا عنده انفلاميشن، عنده انفكشن، سموكر، عنده كرونيك كوبت وغيره، ولا هو مجرد انسان عنده دراي كف بسبب مثلا تغير في الجو، بسبب مثلا هو قاعد يستخدم صوته لفتره طويله او قاعد يزعق لفتره طويله فبقى عنده شويه كحه، شرق مثلا فدخل في نوبه كحه او غيره. فلازم افرق هل اللي قدامي عنده دراي كف ولا برودكتيف كف، عشان ده هيساعدني ان انا اديله الدواء الانسب لحالته. شكرا جدا للمتابعه.